بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. Déjà 15 يوم على رمضان فاتوا علينا، ان شاء الله ربي يتقبل منا صيامنا قيامنا وصلاتنا ويرحم موتانا ويشفي مرضانا ان شاء الله. ان شاء الله البنات اليوم واش راح نديرو؟ درنا مع الولد نديرو la base تاع ال corsage. درنا من الاول la base تاع les jupes، la base jupe droite و jupe cloche، ونديرو la base تاع ال corsage parce que يلزمنا la base كي نحبو نديرو كاش modèle de robe، لازم تكون عندنا la base. واش البنات ما اللي فاتت وريتكم كيفاش ناخذوا les mesures. قلنا ال corsage واش نسحقو، surtout le tour de poitrine، لازم تكون le centimètre sur les omoplates كيما فهمتكم. بعد نحبطوها تحت هنا، نجوزوها sur les bouts des seins هكذا البنات. و tour de taille de hanches، les mesures هذا تاع les mesures هذا درناه. Donc في la méthode Muller واش نسحقو هادو les 4 mesures برك. نسحقو tour de poitrine محيط الصدر، نسحقو le tour de taille، نسحقو tour de hanche، ونسحقو la stature. محيط الصدر نقسمو على زوج، divisé par deux، le tour de taille divisé par deux تانيك، tour de hanche divisé par deux، و la stature نقسمها مرة على 4، مرة على 8، مرة على 16. هادوما القياسات اللي نسحقهم، بهذوما نجبدو حنا ال gabarit تاعنا. مع الاول واش نديرو البنات؟ مع الاول ناخدو باش ندير la ligne تاع l'encolure تاعي. Bon، مع الاول ندير زاوية قائمة كما نبداو دائما، نخلو 4 منا 4 منا، وندير un angle droit، ومن بعد هذا ال point هذا نسميه A، هذا نسميه A point de départ. من A ل 1 المسافة هذه كيفاش لقيتها؟ هذه المسافة هذه ناخذ نص محيط الصدر تاعي اللي هو 50 هكذا، نقسمو على 10، شحال يعطيني؟ يعطيني 5، نقص له 1 سنتيمتر يولي 4. صافي، المسافة اللي نحبطها من لهنا هي 1 على 10 تاع نص محيط الصدر ناقص 1 سنتيمتر. صافي، هذاك القياس حبطته من هنايا ورقمت نرقمو برقم 1 هكا البنات. ومن بعد نروحو للمسافه اللي باش نديرها من ال point 1 le point 2، le point 1 le point 2 كيفاش نصيبها؟ ناخذ 2 على 10 تاع نص محيط الصدر، محيط الصدر تاعي نضربو في 2، شحال يعطيني؟ يعطيني 100. هذيك ال100 نقسمها انا على 10 تعطيني 10. واش نزيد لها؟ نزيد لها 1 على 16 تاع القامه. القامة كي قسمتها على 16 لقيت 10، هاد ال10 نزيدها هنايا، المجموع شحال يولي؟ يولي 20. هذاك ال20 نقص منه هنايا 1 سنتيمتر يولي 19. ان شاء الله تكونوا فهمتوا البنات. صافي، انا من نقطة من le point 1 هدايا، le point 1 ماشي من A، من 1 نهبط 19 سنتيمتر، القياس اللي لقيتو نهبط 19 ونرقم برقم 2. ومن بعد المسافة اللي باش نصيبها من 1 ل3، من 1 ل3 الخط هدايا كيفاش ندير؟ ناخذ 1 على 4 من القامه، 1 على 4 من القامة هي 40، ونقص لها 1 سنتيمتر، شحال تولي؟ تولي 39. نرقم من 1 ل3 ندير 39 ونرقم برقم 3. ومن بعد من 3 ل4، من 3 ل4 باش ندير الخط على les hanches، ناخذ le 1/8 تاع la stature، قامة مقسومة على 8 تعطيني 20. صافي، نحبطها من لهنا ونرقم برقم 4. ان شاء الله تكونوا فهمتوا البنات. ومن بعد كي نصيب القياسات هادو واش ندير؟ نتراسي بريكا البنات، نتراسي الخط الاولاني تاع la manche تاع l'encolure، ومن بعد نتراسي الخط الثاني تاع l'emmanchure ولا la ligne de poitrine، ونتراسي الخط تاع la taille، ونتراسي الخط تاع les hanches. صافي البنات، هنا واش عندنا؟ عندنا هاد النقطة هذه c'est la ligne تاع l'encolure، هذه c'est la ligne de poitrine ولا ligne d'emmanchure، هذه c'est la ligne de taille، وهذه c'est la ligne de hanche، هذه c'est la ligne de hanche. ان شاء الله تكونوا فهمتوا البنات. نكملوا ال tracé تاعنا. Donc من البنات من point 3، من point 3 ندخل لهنايا باش ندير المنتصف تاع الظهر تاعي، le milieu dos. ندخل de 3 سنتيمتر، ندخل صوب 3 سنتيمتر كي تكون وحده عندها الخنقه تاع la taille. اللي ما عندهاش الخنقه تاع la taille، شغل جاية قباله، ندخل 2 سنتيمتر. Donc حنا ال tracé تاعنا هنايا ندخل 3، ها ندخل 3 منا لا، ومن بعد هذوك 3 اللي دخلتهم نرقمهم بحرف T هكذا، وهذاك le point T نجيبو نصيلو مع le point 1، le 1 هذا نصيلو مع T هكذا. البنات راكم فهمتوا. قلنا من ندخلو 3، ندخلو زوج كي وحده ما عندهاش la taille. ومن بعد من هذوك 3 اللي دخلتهم انا نزيد ندخل 1 سنتيمتر، 1 سنتيمتر هذايا تاع centrage باش نسنتري le milieu تاع le dos. ومن بعد هنايا في الخط في l'intersection، الخط هذا البنات، هذا الخط l'intersection، هذا التقاطع، هذه نسميها هنايا LP. LP حاب يقول ligne de poitrine، T ça veut dire taille، la ligne de taille. Donc انا ندخل من هنايا 1 سنتيمتر ونجي نجمعها مع le point LT هكا، LP هكا نجمعها، نجمع le point T prime هذا نسميها T فتحه، ونجمعها مع LP. نروح منا من ال H، ندخل المسافة اللي عندي من 3 T فتحه، ندخلها من هنايا وندير حرف H هكا. صافي هنا عندي 4، ونصيل هذاك ال H اللي درتو هنايا نصيلو مع le point T فتحه هكذا البنات. ان شاء الله تكونوا فهمتوا. هاي كانت المرحلة الاولى، قلنا دخلنا 3 ومن بعد زدنا 1. دوك هنا واش نديرو البنات؟ نديرو العرض تاع la carrure، العرض تاع la carrure تاع le dos. حنا دائما كي نخدمو ال gabarit تاعنا c'est toujours avec le tour de poitrine اللي نخدمو هكا البنات. صافي دوك واش ندير؟ ناخذ le tour de poitrine تاعي اللي هو le un demi، le tour un demi tour de poitrine اللي هو 50، ها هو 50 toujours. هاد المرة نضربو في 3، شحال يعطيني؟ يعطيني 150. 150 نقسمها على 10 شحال تعطيني؟ 15. هذيك 15 انا نزيد لها 3 سنتيمتر، شحال تولي؟ تولي 18. البنات هنايا بين قوسين لازم تكون عندكم la machine calculer هذيك تاع الحساب باش ديروا الحساب تاعكم، باش يسهلكم كي تقسموا وتخاصيو. donc قلنا من LP باش ندير le point 6 ندخل 18 سنتيمتر. خديت le demi tour de poitrine تاعي اللي هو 50، ضربته في 3، النتيجة قسمتها على 10، واللي صت زدت له 3 سنتيمتر باش يعطيني العرض تاع la carrure. صافي انا لقيت هنايا 18 سنتيمتر، هذا نحسب 18 سنتيمتر هنا. وهنا البنات انا ندير انا ب l'échelle un demi باش ال tracé تاعي ما يكونش كبير، و en même temps باش تقدروا تتبعوا مليح معايا. صافي انا كي ندير tracé واش ندير؟ ندير l'écart تاعي سوا سوا هكا مع le point هذا اللي درتو le point 6، ونطلع الخط هذا حتى la ligne d'encolure، ما نطلعوش حتى الفوق ونهبطو حتى لتحت هكذا. نحبط الخط تاعي حتى la ligne des hanches هكذا، ونخاسيو دائما البنات avec l'écart باش les lignes تاعنا يجونا droites. Bon هنا قلنا هذه c'est la ligne d'encolure، ها هي هذه c'est la ligne d'encolure. نكمل نسطرها حتى le bord هكذا، لازم تجيني هنا هكا. صافي le point 6 البنات هدايا ها هو 6. هنا خديت la carrure تاعي، درنا الحساب كيف حسبناها. Bon نتخاسي كي درت le point تخاسيت من هنا حتى لتحت. Donc هذيك البنات نروح l'encolure باش نتخاسي l'encolure تاع le dos. واش ندير؟ دائما toujours le point 5، le demi tour de poitrine تاعي هو اللي نخدم به toujours. Donc هنا يقول لك ناخذ هكذا un dixième تاعها اللي هي 5 ونزيد لها 2 سنتيمتر تولي 7. صافي من la ligne تاعي تاع l'encolure ندخل 7 سنتيمتر هكذا، ندخل 7 سنتيمتر هنا ونرقمها برقم 7. ومن بعد باش نطلع الفوق البنات، باش نطلع الفوق toujours le tour de poitrine تاعي هذا 50 نقسمو على 20 هاد المرة، شحال يعطيني؟ يعطيني 2.5. صافي انا نطلع منا هكا الفوق نطلعو 2.5، خط قباله هكا في 2.5 هكذايا، ونرقم هنا برقم 8 هكذا البنات. في هاد ال coin، في هاد l'angle هذا نحط le point 9، نحط le point 9، ومن بعد من 9 ل 10 نهبط هكا، نهبط القياس هدايا، نهبط 1 على 10 تاع القيمة 1 2. من 1 2 حنا هنا صبنا 19، من لهنا صبنا 19، هادوك 19 نقسمهم على 10 يعطوني 1.9. نهبطها من هنايا هكا، نهبط 1.9 ونرقم برقم 10 هكذا البنات. صافي دوك هنا البنات واش راح نديرو؟ نصيل النقطة هذه 9 نصيلها. دوك هنا شوفوا البنات، كاين عندنا كي تكون عندنا une pince d'omoplate، هاد المرة ما نديروهاش، في الدرس واحد اخر ان شاء الله نديرو الدرس تاع la pince هذه، ولا ما كاش نديرو هذوك وخلاص، هاي نديرو هذوك برك. صافي واش ندير البنات؟ دوك نجمع ومن بعد نقول لكم كاين وقت نسحقوها ما نسحقوهاش. نجمع انه le point 9 هكذا مع le point 8، نجمع 9 مع 8. من بعد من 8 واش راح ندير انا البنات؟ ناخذ 1 على 20 تاع demi tour de poitrine اللي صبناه 2.5، هذيك 2.5 ندخلها منا le un vingtième، ندخلها من هنايا هكا، اللي قلنا هي 2.5 هكذا. شوفوا البنات من 8 a راح ندير a petit a، من 8 petit a ناخذ le demi tour de poitrine هذا اللي قسمتو على 20، لقينا 2.5 هكا البنات، لقينا 2.5، ندخل منا 2.5. ومن بعد واش ندير؟ هذه نسميها a هكذايا، ومن بعد من a petit a a فتحه. صافي ندخل من a لهنا باش ندير la valeur تاع la pince تاعي، ندخل القيمة هذه اللي صبتها من لهنا، هذه القيمة اللي هي 2.5، ونقص لها نص سنتيمتر شحال تولي؟ تولي 2. صافي نديرها هنا. تولي هكذا. تولي هذه la pince تاع l'omoplate، la pince تجي في الظهر. هاد la pince وقت نديرو لها البنات كي تكون وحده عندها الحدبه، يعني شغل voûtée هكذا، ولا وحده كانت normale، ولا هذه la pince هذه ما نديروهاش. ولا كانت وحده عندها يعني هكذا، يعني un défaut عندها كيما نقولوا حنا une bosse dans le dos، نديرو هاد la petite pince هذه. ومن بعد واش نديرو البنات؟ نحسب القيمة اللي عندي من A، ها هنا نديرو A فتحه، نحسب القيمة اللي عندي من A 9، نعاود نخرجها. شوف نحسب البنات، نحسب من A 9 القيمة هذه اللي عندي من لهنا، نزيد لها نص سنتيمتر ونخرجها منا ونجوز على ال point هذايا. صافي، انا من لهنا شحال عندي؟ هكذا من لهنا عندي 10 سنتيمتر. من هذوك 10 نزيد لهم نص سنتيمتر، نعاود نحسبهم هكا، نحسبهم هكا تعطيني 10.5 هكا. هكذا ندوز على point 10 تعطيني 10.5، نحبس فيه هنا. هكذا البنات، ان شاء الله تكونوا فهمتوا هنا. شوف نعاود l'explication. قلنا منا لهنا ناخذ 1/20 du un demi tour de poitrine، محيط الصدر نص تاعو نقسمو على 20. ومن بعد منا لهنا هذاك 1/20 اللي لقيتو نقصلو نص سنتيمتر، انا لقيت منها 2.5، نقص لها نص سنتيمتر نديرها منا لهنا. ومن بعد واش نحسب البنات؟ نحسب المسافة اللي عندي من A 9، من A 9 هاد المسافة هادي نزيد لها نص سنتيمتر ونعاود نخرجها منا من A prime ونجوز على le point 10 وتخرج لهنايا. كي تخرج لهنا هادي نسميها le point 11. هي automatiquement البنات واش راح تخرج لهنايا؟ تخرج لي قيمة تاع la pince هادية، باش حنا كي نخيطو la pince هادية الكتف تاعنا ما ينقش. مفهوم البنات؟ دوك نديرو الطول تاع la pince تاعنا. الطول تاع la pince تاعنا ناخدو 10 سنتيمتر، 10 سنتيمتر هكذا، ونوسي الطول تاع la pince تاعي. هذه هي la pince d'omoplate اللي تجي في الكتف فوق. البنات هاد la pince نقدروا نصيبوها dans un ensemble في كاش tailleur ولا في كاش حاجه، ولا قلنا surtout نديروها كي تكون وحده عندها شغل الحدبه في ظهرها. كي نحب ما نديرهاش واش ندير البنات؟ نجيب le point هكذا، le point 8 directement مع le point 10، le point 8 directement مع 10 هكا. كي نحب هاد la pince ما نديرهاش، نجيب directement الكتف تاعي le 8 هكا، نجيبو directement مع 10 هكا البنات. هذيك نحب ما نديرش la pince هذيا، نجيب le point 8 مع 10، هذه c'est la valeur de l'épaule. فهمتوا البنات؟ ان شاء الله تكونوا فهمتوا. نكمل ال tracé تاعي. دوك هنا واش نروحو؟ قلنا درنا la carrure تاع le dos، دوك نديرو les emmanchures تاع dos et devant. من 6 لهنا واش نحسب؟ نحسب le demi-tour de poitrine تاعي هذا toujours، نضربو فيه زوج يعطيني 100، تقسيم 10 يعطيني 10، ونزيد له 1 سنتيمتر. قلنا دائما قلنا demi-tour de poitrine تاعنا اللي هو قلنا 50 هكذا. Toujours هنا vous avez remarqué البنات، نخدمو le corsage تاعنا نخدمو غير بال tour de poitrine. Donc قلنا 50 هذيا نضربها في زوج تعطيني 100، تقسيم 10 تعطيني 10، ونزيد لها 1 سنتيمتر. هذه باش ندير les emmanchures تاعي هكذا. Donc هنا صبنا 11 سنتيمتر، ندخل منها 11 هكذا، 11 سنتيمتر، ونرقم le point 13. هنا ندير le point 13. Bon انا كي ندير le point هذايا البنات، قبل ما نروحو le point 13 نعاودو نكملو le point 12. هنا عندنا خط انجاز le point construction. واش ندير باش ندير le point 12؟ Le point 12 نحسب المسافة اللي عندي من 6 ل 10، من 6 ل 10 المسافة هذه اللي عندي هنايا نقسمها. هنا عندي هكذا نحسب، هنا عندي 16 سنتيمتر. هذيك المسافة اللي عندي هنا 16، نديفيزيها نقسمها على 4، شحال تعطيني؟ 4، 4 fois 4 تعطيني 4. هذيك 4 شحال نزيد لها؟ نزيد لها 0.5 نص سنتيمتر، شحال تولي؟ 4.5. صافي، هذه قلنا عندنا المسافة اللي عندنا من 6 10 divisé par 4، صافي شحال تعطينا؟ 4 fois 4 6، تعطينا 4. هذيك 4 انا شحال نزيد لها؟ نزيد لها 0.5، شحال تعطيني؟ تعطيني 4.5. نطلعها من هنايا هكا البنات. هنا le point هذا نسميه le point 12. من 12 هدايا نخرج الجهة لهنايا هكذا، نخرج 1 سنتيمتر هكذا ونسميها 12 فتحه. Bon هنا دوك نعاودو نقولو كيما قلنا هنايا، نعاود ال point تاعي باش انا البنات انا نديرو tracé point par point باش تجينا ساهل. من 6 bon درنا 12، درنا 12 prime. Donc من 6 13، قلنا من 6 13 ناخذ 2/10 تاع le tour de poitrine تاعي divisé par 10، لي سطو نزيدو 1، لقينا 11 سنتيمتر. كي نلقى هذيك المسافة واش ندير؟ ناخذ l'équerre تاعنا، toujours نخدمو ب l'équerre، وهاد المرة نطراسي من الفوق هكا، من الفوق حتى la ligne des hanches. نحطو sur le point تاعنا ونتراسيو من الفوق هكا، ندوزو على mesure اللي لقيناها ونتراسيو حتى la ligne des hanches، toujours avec l'équerre، باش les traits تاعنا ما يجوناش عوج، parce que لا جاو les traits عوج، ال patron تاعنا يخسر. Bon، قلنا هاد الخطرة طراسينا حتى لهنا. هذا قلنا c'est le point 6 هكذا، le point 13 عفوا. هذا قلنا c'est le point 13 هكذا، قلنا le point 13 هنا البنات هاهو. من بعد من 13، 13 B، 13 B، B واش حاب يقول؟ B ça veut dire milieu تاع le buste، النص تاع الصدر تاعنا. كيفاش نصيبو؟ ناخدو le tour de poitrine toujours تاعنا 50، هاد المرة نضربو في 4. شحال يعطيني؟ يعطيني 20 هكا. يعطينا 200 divisé par 10 يعطيني 20 هكذا البنات. هذاك 20 نزيد لهنا واحد، شحال تولي؟ 21. صافي، المسافة اللي نديرها من 13 ل B هي 21 هكذا، 21. نحسبو منها هكا من ال point تاعنا، نحسبو 21 هكذا. ومن بعد ناخدو l'équerre تاعنا ونغلقو. Toujours قلت البنات نخدمو avec l'équerre تاعنا باش les lignes تاعنا يجونا bien droites هكذا. قلنا من الاول كاع كي بدينا les outils نسحقوهم، قلنا نسحقو l'équerre، نسحقو la règle plate، نسحقو le compas، هادو ما باش نخدمو le corsage تاعنا. Donc نتراسي هنا حتى الفوق، و bien sûr la courbe هي essentielle في tracé تاعنا. راني درت هنايا ال point B، ها هو هنا B. هذا B c'est le milieu تاع le buste، المنتصف تاع الامام. Donc عندنا من 13 14، 13 14 ناخذ plutôt B 14. من B 14 ندخل ناخذ 2 dixièmes du un demi tour de poitrine، تعطيني 10، parce que 50 ضربيها في زوج تولي 100، 100 تقسم على 10 تعطيك 10. ندخل من هنا، ندخل 10 سنتيمتر هكذا، ندخل 10 سنتيمتر من ال B هكذا، ندخل 10 سنتيمتر هكذا. و toujours ناخذ l'équerre تاعي ونطراسي. هذه هي le point هدايا، يعطينا l'emplacement تاع la poitrine، كيما نقولوا حنا l'écartement de poitrine. هدايا تعطينا l'écartement de poitrine هاهي. راكم تشوفوا هنا la méthode موليا البنات تخرج غير بالحسابات، ما ناخذوا دوك les entre l'écartement de poitrine، ما ناخذوا la carrure، ما ناخذوا والو. Une fois خدينا les mesures تاعنا، tour de poitrine، tour de taille، tour de hanche، la stature، surtout le tour de poitrine ناخذوه bien، le gabarit تاعنا يجينا يعني بدون غتوش ويجينا très bien. Donc هنا البنات واش نديرو باش نعرفوا gabarit تاعنا راهو صحيح؟ ياك شوف كي تخاسينا غير بالحساب خرج لنا. Normalement واش نلقى؟ نلقى من ال P ال B نلقى 50، نلقى 50. ها نقيس هكذايا، راني لقيت 50. كي نلقى 50 نعرف le gabarit تاعي راهو صحيح. فهمتوا البنات؟ انا ما درتش la moitié de la poitrine تراسيت، لا لا، كي بديت نحسب نحسب نحسب، الحساب تاعي خرج لي سوا سوا. Donc قلنا من ال P ال B نلقى نص محيط الصدر، صافي ال patron تاعنا راهو juste. نكملو دوكاتيك لهنا عندنا le point. Bon، هنا واش نديرو؟ هنا نحطو le point 16، نحطوه هنايا، هنا نحطو 16، وهنا نحطو le point 18 هكذايا، ونبداو دوك نكملو. عندنا من 13، هنا le point 14. Bon، donc عندنا من 13 15. من 13 15 واش نحسبوا البنات؟ نحسبوا المسافة اللي عندي من 10 ل 6. هذه المسافة هذه نعاود نطلعها لهنا، بصح نقص لها واحد ونص. صافي، واش عندي؟ غنحسب من هنا لهنايا la valeur اللي عندي هنايا هكذايا. La valeur اللي عندي هنا نقص لها un et demi ونجيبها لهنايا. ان شاء الله تكونوا فهمتوا البنات هكذا. صافي، تجيني هنا. قلنا المسافة اللي عندي من 6 10 نقص لها واحد ونص، هي اللي نطلعها من هنا لهنايا، ونعاود نخاصي هنايا. قلنا c'est le point 15. ناخذ ال compas هكذا، ناخذ ال compas البنات، نحط ال compas، الحديدة تاع ال compas مع le point 6، استغفر الله، مع le point 13 هكا. نحط ال compas مع le point 13 هنا، نحط مع le point 15 هكا، وندير شغل قوس صغير صغير هكا. نعاود نحط ال compas، الحديدة تاع ال compas مع 13 هنا، ونحط ال crayon مع le point 15، وندير un petit cercle، un petit arc، غير قوس صغير هكذايا، باش من بعد نخدم عليه la valeur تاع l'épaule تاعي. Bon، donc هنا قلنا درنا le point 16. Donc عندنا من 16 17. Le 16 17 واش ندخل؟ المسافة اللي ستها من 1 7، المسافة هذه. هذه نعاود ندخلها من هنا لهنايا، هنا لقينا 7، ندخل من هنايا 7، ندخل نفس المسافة اللي درناها تما. صافي هنا عندنا 7، ندخل هنا 7 هكذا هيك. صافي هنا ندير le point 17، 17، نقطة 17. قلنا بس صبنا من 16 17 هي القيمة اللي عندنا من 1 7، ومن بعد نهبط من هنايا نص سنتيمتر، نص سنتيمتر من le point 17 نهبط un demi centimètre وندير le point P. P حاب يقول تاع la pince. ومن بعد واش نديرو البنات؟ عندنا من 18 19، 18 19 ناخذ المسافة اللي عندي من 16 ل 17، هذه اللي عندي من لهنا نعاود ندخلها من لهنايا. Bon هنا قلنا لقينا 7، نعاود ندخل من هنايا هكا 7، نرقم ب le point 19. ومن بعد من 19 ل 18 قلنا c'est la valeur 16 17 هكا. دوكا من 18 ل 20، من 18 ل 20 هي القيمة اللي عندي من 18 ل 19 ونزيد لها 1 سنتيمتر. القيمة اللي عندي من 18 ل 19 نزيد لها 1 سنتيمتر، صافي تولي عندي 8، خاطر هنا لقيت 7، صافي هنا تولي عندي 8 هكا. هاي هذه هنا ندير le point 20 هكا البنات. هنايا في الخط هنا ندير 21، ندير نقطة 21 نديرها هنايا. دوك يعطيك البنات باش ندير الكتف تاع الامام واش نحسب؟ نحسب المسافة اللي عندي من 8 ل 10، الخط اللي هو احمر هنايا هذا هو، قلنا la pince هذه مش راح نديروها. صافي انا ناخذ الخط هذا الاحمر هذا القيمة هذه نعاود نجيبها هنا ونحبسها فوق القوس وين حسبت لي هذاك هو. نحسبوا القيمة تاع l'épaule اللي راهي هنايا، هاي هنايا عندنا la valeur de l'épaule اللي عندنا هنا، نعاود نجيبها هنايا هكذا voilà. صافي نحبطها باش تجيني فوق la pointe تاع l'épaule تاعي هكذا. صافي جاتني هنا، هاي البنات نسطرها هكذا، نسطرها حتى ال P. هاي البنات شوفوا هنا القيمة اللي عندي من 8 10، هاي la valeur هذيا تاع l'épaule، نعاود نجيبها من P، كنا هبطنا 0.5 نجيبها من P ونحبسها فوق هذاك الخط تاع القوس اللي عندي، تحبس ليه هنا. هنايا ندير le point 22 22 هكا البنات. قلت لك واش نديرو؟ نحطو نديرو le point لي قسمنا بين الامام والخلف، يعني باش نديرو les côtés تاعنا. هنا واش نديرو؟ من point 13، من le point 13 تاعنا باش ندير le point C. C حاب يقول côté، نقسم المسافة اللي عندي من 6، من 6 13، حنا شحال صبنا؟ صبنا 11، نقسمها على 3، نقسمها على 3 هكا تعطيني باش ندير la séparation بين le côté du devant و le côté du dos. ان شاء الله تكونوا فهمتوا. صافي هاك le point تاعي هذا c'est le point C. اهو ناخذ l'équerre نتراسي la ligne du point C toujours avec l'équerre البنات. ناخذ la ligne هذه نتراسيها هكذا، نتراسيها حتى la ligne des hanches، هاي نتراسيها le point C حتى la ligne des hanches هكذا. من واش نديرو البنات؟ هنايا النقطة هذه اللي جاية في التقاطع هذا نسميها C فتحه، وهنايا نسمي le point C فتحتين هكا البنات. Donc قلنا la ligne هذه هي اللي هي تميز تسيباري le devant du dos هكذا. Donc واش نديرو البنات؟ نحسبو le demi-tour de taille باش نعرفو شحال قعدنا زيادة في la taille، شحال قعدنا زيادة في la taille. Donc demi-tour de taille حنا عندنا 76 المحيط 76 المستحى 38. نحسب bon هنا البنات ندير le point T فتحتين، وهنا ندير le point H فتحه هكا باش نتبعو بهم. Bon من T فتحتين باش ندير le point باش نحسب le demi-tour de taille تاعي، ندير le point 28 هكذا، نحسب le point هكذا. هنا قلنا عندنا 36، 36 صافي راهي تجيني هنايا هكذا، هاي le point 36، le point 36 يجيني هنا اهو، le point 28 راح يجيني هنا point 28. من T فتحتين 28 هو le demi-tour de taille تاعنا، نص محيط الخصر اللي هو 38 سنتيمتر. ومن بعد البنات انا واش نحسب؟ نحسب المسافة اللي قالت لي من T فتحه ل 28، المسافة هنا قالت لي 10 سنتيمتر، 10 سنتيمتر اللي قالت لي هنايا انا راح نوزعها في les côtés، نوزعها في les pinces كيما درنا في les jupes. وشنو هنا البنات؟ قالت لك هنا دوك 10 واش نديرو؟ حنا قلنا كي تكون la pince كي تكون bien مازوش تكون عريضه، كي تخير مازوش تفوت maximum 3، فهمتوا البنات؟ parce que كي تكون عريضة وتخيط تخرج لنا شغل معبنه هنا ومعبنه تحت. donc كي تكون la pince la valeur de pince تاعنا عريضة ما تجيش شابه. بالنسبة كي تكون une découpe ما يهمش، la découpe تقدر حتى 2.5 ماشي مشكل، parce que تتقطع ونحيو لها les becs تاعها. bon انا جبت le point 28، c'est bon. عرفت لي المسافه هذه اللي عندي هنايا، هذه هي قلنا هذه هي، هذه راني حمقت عليها. المسافة اللي عندي منا لهنا هي زيادة في la taille، هذيك الزيادة اللي قلنا نخدموا بها les valeurs تاع les côtés و les pinces. نسطرها بالاحمر باش تبان لكم مليح البنات. قلنا المسافة هذا c'est un excédent، زيادة، un excédent زيادة في la taille. donc حنا كان من هاد الزيادة هذه اللي قعدتنا ما نديروهاش في les côtés تاعنا وما نحوهاش في les pinces، ال tracé تاعنا le modèle تاعنا شغل يجينا large، فهمتوا البنات؟ donc واش نديرو؟ نعاود نروح ندير le point 29. le point 29 هو l'emplacement تاع la pince، l'emplacement تاع la pince تاع le dos. واش ندير باش نلقى l'emplacement تاعو؟ ناخذ المسافة اللي عندي من LP 6، هاد المسافة اللي عندي من LP 6 نقسمها على 2. حنا من الاول لقينا 19، نقسمها على 2 تعطيني على 2 تعطيني نزيد لها 1. صافي البنات، هنايا المسافة اللي عندي من LP 6، هاد المسافة نقسمها على 2 ونزيد لها 1 اتجاه 6 من هنايا. شغل هنا عندي 19 قسمتها على 2 زدت لها 1 سنتيمتر بجهة le point 6، ونسطر l'emplacement تاع la pince تاعي toujours avec l'équerre. نسطر l'emplacement تاع la pince تاع le dos، l'emplacement تاع la pince تاع le dos. صافي نسطرها هنايا، نديروها بالروج باش تبان باش تكون la différence بين le devant و le dos. صافي نخص toujours avec l'équerre البنات، نخدمو toujours avec l'équerre. ناخذ l'emplacement تاع la pince نتخاسيها حتى la ligne des hanches هكذا. النقطة هذه نعيط لها نسميوها le point 29. bon البنات le point 28 ما عنده حتى علاقة مع le point 29. le point 28 درناه باش نعرفو شحال يقعد زيادة، هاد الزيادة في la taille، و le point 29 درناه باش نديرو l'emplacement de la pince هكذا البنات. donc هنا نروحو من le point C فتحه نطلع 1 سنتيمتر، هذا خط انجاز ما يتغيرش، يتغير غير في ال gabarit تاع enfant، من بعد نديرو gabarit enfant. donc نطلع من هنايا C prime X نطلع قلنا 1 سنتيمتر، من C فتحه X نطلع 1 سنتيمتر. من هذوك 10 اللي قعدوا لي البنات نحي منهم 2 سنتيمتر في côté، زوج منا وزوج منا، يقعدوا لي 6. 6 ندير une pince تاع 3، une pince تاع 3. قلنا la pince maximum ما تفوتش 3 سنتيمتر. bon une fois درت لاخر تاع طلعت de 1 سنتيمتر نتراسي la valeur de تاع les côtés تاعي. donc قلنا في le devant هكا، في le dos ندخل من هنايا 2 سنتيمتر هكا le dos، هذا نتراسي le rouge، هذا le dos دخلت منها 2 سنتيمتر، هذه نسميها X 1، ونزيد من ال X هذا سميناها X، من ال X 2 ثاني ندخل 2 سنتيمتر، هذا نسميها X 2. باش تكونوا فهمتوا البنات. قلنا هاد les 2 سنتيمتر اللي دخلتهم من لهنا ودخلتهم من لهنا نقصتهم لحساب هذا من هذوك 10 اللي كانوا عندي. صافي درت 2 منا و 2 منا، يقعدوا لي صافي 4، يقعدوا لي 6. 6 واش ندير؟ نروح la pince تاع le devant هذه ندير ثاني من هنايا 1 et demi 1 et demi، صافي 3، 1 et demi 1 et demi، ونروح la pince تاع le dos ندخل ثاني منها 1 et demi 1 et demi، صافي 3 هكذا. صافي هادوك 10 سنتيمتر اللي كانوا عندي زيادة كاع وزعتهم في les pinces هادو وفي les côtés. دوك نحو la hanche، la hanche باش ندواسو la hanche تاعنا نحسبو من H فتحه point 32، H فتحه point 32 نحسب le demi-tour de hanche تاعي اللي هو هذا 51.5، هذا demi-tour نص تاع الاوراق نحسبو من هنايا وين وصل لي ندير النقطة تاعي. قلنا 51.5، هاك 51.5، صافي تجيني البنات هنا وصلت لي لهنا 51.5، وصلت لي لهنا، وصلت لي هنا البنات. صافي خرجت لي هكذا. نحسب دوك انا المسافة اللي عندي منا، ها هي يعني سطرتها بالاحمر، المسافة هذه اللي عندي هنا البنات، المسافة اللي عندي من ال H هذا قلنا نسميوها 32. وين حبستي la hanche تاعي؟ حسبت مثل ال H prime 32 درت نص محيط الاوراق. وصل لي هنايا، قادر يوصل هنا، قادر يوصل هنا، قادر يخرج، tout dépend les hanches تاعنا. donc حنا واش نديرو؟ المسافة اللي عندي من H 32، هاد المسافة هادي نحسبوها شحال عندنا المسافة هذه. bon هنا عندنا 5. المسافة هذه اللي خرجت لي هنايا نقسمها على 2 ونديرها من هنايا les côtés هادوما. صافي 5 تعطيني 2.5 منا لا، وتعطيني 2.5 منا. هذا تاع les hanches تاع le devant، les hanches تاع le dos. هكذا البنات ناخذوا باش نتخاسيو. هذه واش نسميوها؟ هذه نسميها X 3 وهذه نسميوها X 4. هكذا البنات. دوكا تيك ناخذوا la courbe تاعنا. هنا قلنا البنات parce que هنا كاين نخدم في الصغير راني نخدم بهديه، بصح كي نخدمو في الكبير نخدمو ب la courbe اللي وريتها لكم المرة اللي فاتت، ب la courbe كبيرة. صافي دوك هنا واش ندير البنات؟ نخدم نحاسي la manche l'encolure على الاول، l'encolure تاع les devants باش ما يجوناش كي نحلو patron تاعنا ما يجيناش اعوج. واش نديرو؟ ندير خط قباله، ندير خط قباله. بالنسبة la courbe البنات اللي قلت لكم عليها، هذه هي la courbe اللي نخدمو بها. هنا برك هنا نخدم انا بهاد الصغيرة parce que patron اللي دايرة l'échelle 1/2، بصح حنا نخدمو بهاديه كي les hanches كي les encolures كي كلشي. donc هنا واش ندير باش نخاسي l'encolure البنات؟ ندير خط صغير، خط هكا شوية هكا من point 20، ندير شغل une ligne هكا droite هكا غير شوية باش كي نحلو الرقبة ما تجيناش شغل V. ومن بعد واش ندير؟ نجواني le point 19 مع 20 هكا فوق هذاك الخط هذاك 19 مع 20 هكا. صافي هذه هي l'encolure تاع le devant. هكذا البنات. L'encolure تاع le dos تاني toujours avec la courbe. وشنو ناخذ هنايا؟ واش دائما نخلو واحد 2 سنتيمتر هنا قباله، ومن بعد نجيب le point 8 حتى لهنايا باش نتخاسي la courbe تاعي تاع l'encolure. هذه l'encolure تاع le dos. هذه البنات هذه تاع l'encolure تاع le dos، وهذه هي l'encolure du devant. نخاسيو les emmanchures. هنا البنات قلنا نخاسيو les emmanchures. واش نديرو؟ من le point نقص 1 سنتيمتر من l'épaule تاعي. Donc هنا البنات هي normalement les épaules تاعي normalement هكذايا يكونوا bien، ça dépend. Donc هنا كي تكون عندها les épaules طايحة ولا نخليو، الا شفنا بلي عندها les épaules تاعها ماشي ندخلو 1 centimètre. Le point 10 ندخل 1 سنتيمتر، ندخل 1 سنتيمتر، نعاود شكون تخاسي تاعي، نخاسي شغل خط هكا قباله، ندخل 1 سنتيمتر نخاسي خط قباله هكا، ومن بعد ناخذ la courbe تاعي ونجواني le point 12 prime C 12 prime لهذاك الخط اللي تراسيتو هكا البنات. Bon واش قلنا؟ قلنا من le point 10 ندخل 1 سنتيمتر، ندير خط قباله شويه، ومن بعد نعاود نسيلو ب la courbe هكذا البنات. من بعد نروح لل devant تاعي ثاني نقص 1 سنتيمتر كيما نقصت في l'épaule تاعي، نقص 1 سنتيمتر هنا هكا، نقص 1 سنتيمتر من 22 نقص 1 سنتيمتر. وهنايا ما درناش le point R، le point R باش نخاسيو به l'emmanchure تاعنا. Le point R كيف نصيبو؟ ناخذ المسافة اللي عندي من 6 12، هاد المسافة هذه نعاود نطلعها هنايا، هذا المكان نطلعها باش نتخاسي l'emmanchure تاعي، باه ال tracé تاعي يجيني l'emmanchure يكون عندي خط un point de repère. هذا هنايا نتخاسي l'emmanchure تاعي، نجيب هذوك le 1 سنتيمتر اللي دخلتو، 1 سنتيمتر اللي دخلتو نجيو نسميوه O، معليش نقولو H نسميوه O، وهذه قلنا نسميوها R. واش ندير؟ نجيب le point O مع R، نجيب O مع R هكذا، نتوشي هذايا O مع R هكا، ومن بعد هذاك ال R نجيبو مع le point C هكا. Bon قلنا البنات حنا كي نتخاسيو les emmanchures تاعنا في الكبير نخدمو بهاديه، نخدمو ب la courbe بهاديه، فهمتوا البنات؟ نخدمو بهادي. ومن بعد هنا البنات واش نديرو؟ عندنا le point de repère تاع les emmanchures ما درناش. صافي باش ندير le petit r، حنا le grand r، باش ندير le petit r نحسب المسافة اللي عندي من 6 13، هاد المرة نقسمها على 4، هنا عندي 11 نقسمها على 4، المسافة اللي سقها نطلعها من 13 لهنا نديرها r صغير petit r. هذا خط تاع انجاز باش كي نكون مونطي في la manche. وهنا دوك واش نروحو les côtés تاعنا تانيك نتخاسي. Bon هنا هادي راهي trop courbée البنات، ما نخدم بها. صافي نخدم هكذا. نخدم la courbe الكبيره. هنا واش نجيب؟ نجيب le point C مع x 1، هذايا تاع le dos، le côté تاع le dos، هذا le côté تاع le dos. ومن بعد نجيب le x 1 مع le point x 4، x 1 مع x 4، هكذا ونتراسيو la hanche تاعنا تاع le dos toujours هكا. هكذا صافي، نتراسيت انايا le côté تاع le dos هكذا. donc نتراسيو le côté du devant، ناخذ la courbe تاعي ثاني، نعاود ندير لها هكا، نقلبها dans ce sens هكذايا، نجيب le point C مع x 2، C مع x 2 هكذا، C مع x 2. نقلب la courbe تاعي هكذايا ونتراسي la hanche تاعي، نجيب le point x 2 مع x 3 هكذا، le point x 2 مع x 3 تعطيني la hanche تاعي. صافي، هنا نسطر. واش بقى لنا؟ قعد لنا نطراسيو la pince. La pince تاعنا البنات كي تكون عارضه، par exemple فيها 3 سنتيمتر ولا، من هنايا نهبط 3 سنتيمتر، نهبط 3 سنتيمتر ونطراسي la pince تاعي 3، نهبط من 3 هكذا ونطلع من 3 هكذا. كي تكون la pince رقيقه نقدر نهبط، نقدر نطلع 5 ونهبط 5، بصح الا كانت عريضة نهبط 3 ونطلع 3. نسطر la pince تاعي هكذا، نسطر la pince، نبتدي هنا ثاني كنسطرها هكذا. صافي، هنا واش قلنا البنات؟ قلنا من هنايا من لهنا نهبط 3 سنتيمتر، 3 سنتيمتر، ومن هنايا طلعت 3 سنتيمتر وسطرت la pince هكذا البنات. هنا في الامام من point 14 تاعي هدايا، هنا ما درناش la pince تاع l'avant. bon، من point 14 واش ندير البنات؟ نهبط 1 سنتيمتر، نهبط 1 سنتيمتر، نسميها le point petit b هكذا، نهبط 1 سنتيمتر هنا نسميها b هكذا petit b. من البنات هنا ما درناش l'emplacement، ما درناش la pince تاع الكتف. نولو هنايا من le point P تاعنا، le point P هادية باش ندير le point 22، le point P باش ندير le point 22، la pince تاع le devant تاع l'épaule. نحسب المسافة اللي عندي من 19 ل 20، 21، من 19 ل 21. هاد la valeur، هاد la valeur البنات اللي عندي منا لهنا نحبطها منا لهنا. donc نحسب القيمة اللي عندي هنايا، عندي 3، ندخل من هنايا هنا القيمة اللي سطها، القيمة اللي سطها هكا، نرقم هنا ب 23 هكذا، ومن بعد هاد 23 نصيلها مع petit b، نصيلها مع petit b هكا. صافي، هنا واش درنا البنات؟ القيمة اللي عندي من 19 ل 21 جبتها من P ل 22 وصلتها مع le point petit b 1 سنتيمتر اللي هبطتها، ومن بعد القيمة اللي عندي من petit b ل 22 نعاود نطلعها من هنايا، نحسب القيمة اللي عندي هنا، هاد القيمة اللي عندي هنايا نعاود نطلعها من هنايا هكذا. وهاد le point نسميه le point 24، هاد le point نسميه le point 24. البنات نعاود نفهمكم، قلنا المسافة اللي عندي من 23 petit b نعاود نطلعها هنايا ونتوصل ليه نسميها 24، ونجمعها مع le point 19، ونجمعها مع le point 19، نجمعها مع le point 19. donc هنا واش نديرو تاني؟ كي نتراسيو la pince هادي تاع le milieu، تراسينا la pince تاع l'épaule باش نتراسيو la pince تاع ال milieu. نهبط من 14، من 14 le point هذا نهبط 5 سنتيمتر، نهبط 5 سنتيمتر هكذا، 5 سنتيمتر اهي، نسميوها O 1 هكذا البنات. ومن بعد نطلع منا كيما طلعنا من هنا 3 سنتيمتر ونخاسي la pince تاعي هكذا. نجيب النقطة هذه هنا، نزيد هذه مع O 1 ثاني نخاسي هكا، ومن بعد نخاسي هنا مع 3 سنتيمتر اللي درتهم. صافي، هنا البنات قلنا طلعنا 3 سنتيمتر. قلنا كي تكون la pince عريضة هنا نطلعو 3، كي تكون la pince صغيرة نطلعو حتى 5 ما يهمش. donc le point O 1 هذايا نعاود نصيلو مع le point 23 هكذا، نعاود نصيلو مع le point 23. صافي. قلنا le point O1 عاود جمعتو مع le point 23. هنا دوك واش نديرو البنات؟ نتراسيو la taille تاعنا. هنا كي طلعنا le point تاعنا، طلعنا 1 سنتيمتر، نتراسيوها مع، نجيبوها مع l'arrondi تاع la taille تاعنا. صافي، ناخدو la peau هنا ونتراسيو l'arrondi de la taille هكذا، l'arrondi de la taille. هنا كي تكون حاجة مكوبيه في la taille نقطعوها على الخط هذايا، وهذه تاع le dos، هذه تاع le dos. هنا واش راهو بالاحمر c'est le dos، واش راهو بال crayon، ب stylo noir، c'est le devant. Donc هنا غنتراسيو باش تبان لكم ب le rouge، باش تبان le gabarit تاع le dos هذا. صافي، هادي l'encolure. Le milieu تاعنا واش يولي البنات؟ ال milieu تاعنا يولي هذا هو الخط اللي درنا فيه le cintrage، هذاك هو اللي يولي le milieu تاع le dos تاعنا، هذا هو اللي يولي le milieu du dos. هذا هو اللي en rouge، هو يولي le milieu du dos تاعنا. صافي، هنا البنات tout ce qui est en rouge c'est le dos et tout ce qui est en noir c'est le devant. ان شاء الله تكونوا فهمتوا البنات. ويعني bon، مع الاول يبان لكم شوية compliqué، mais بصح كي تبداو تطراسيو كاع يعني normal. طريقه ميلا قلنا هذه فيها شوية حسابات، mais normalement تكون normal. هما باش نديرو البنات نغلوفيو، نحطو لاخر تاعنا هكذا هكذا، نحطو papier calque من تحت bien sûr، نحطو une feuille من تحت ونغلوفيو le devant تاعنا و le dos تاعنا، كل واحد من جهه. مع الاول كي ندير هكا البنات، انا كي نغلوفي le dos تاعي parce que داخل le devant في le dos هكذا، نغلوفي tout ce qui est en rouge هكذايا، tout ce qui est en rouge، la pince نغلوفيو bien sûr. البنات ما ننساوش نغلوفيو les lignes de poitrine، نغلوفيو تاني la ligne de taille، هادو كاع نغلوفيوهم هكذايا. la ligne de poitrine نغلوفيها parce que نسحقوها في transformation هكذا، نغلوفي la ligne de poitrine، نغلوفي تاني la ligne اللي درناها تاع la taille هكذا. Une fois que relevينا le devant هكذا، واش نديرو؟ نحو ونعاودو نطبقو ال tracé تاعنا باش ناخدو le dos، parce que le dos تاني راهو جاي شغل les hanches تاعنا متخالفين هنايا. ان شاء الله نكونوا فهمتوا. دوك نديرو ال relevé تاعنا، نوريكم كيفاش نغولوفي. خلاص البنات، دوك هنايا انا غولفينا، ها le devant تاعنا، ها le devant تاعنا هاوك، وها le dos تاعنا. ان شاء الله بدات تكونوا فهمتوا. وفي prochain cours ان شاء الله نكملوا نديرو la manche تاعنا ونوريكم كيفاش نترانسفورميو les pinces تاعنا. وما تنساوناش البنات les j'aime و partage، وربي يحفظكم ان شاء الله ويستركم وصحة فطوركم، والملتقى ان شاء الله.